السلام عليكم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. مرحبا بكم جميعا. ما هو أول واجب على الإنسان؟ أول واجب على الإنسان أن يعرف ربه الذي خلقه فسواه وأعطاه ورزقه. فمعرفة الله أساس الدين ومحور حياة الإنسان. أن تعرف ربك هذا محور حياتك. لكن كيف نعرف الله؟ نعرف الله سبحانه عن طرق كثيرة جدا، لكن سنذكر منها في هذه الحلقة 4 طرق فقط. الطريق الأول وهو طريق الفطرة السليمة. تعرف الله عن طريق الفطرة السليمة، فالإنسان بفطرته يعرف أن له خالقا. أنت بالفطرة تعرف أن لك خالقا، أيضا بالفطرة تعرف أنك مطالب باللجوء إلى الله. بفطرتك تعلم أنك مطالب باللجوء لله سبحانه، بالخضوع له، بعبادته. والإنسان بفطرته يعرف أنه مفتقر لله، محتاج لخالقه، يلجأ لله في الشدائد. هذا بالفطرة. قال الله تعالى: فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها. وقال سبحانه: وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين. فقبل أن نخلق، قبل أن نولد، فطرنا على معرفة الله. أشهدهم على أنفسهم، أشهدنا على أنفسنا ألست بربكم قالوا بلى شهدنا. فكلنا مفطورون على أن نكون عبيدا لله سبحانه. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث المتفق على صحته: ما من مولود إلا يولد على الفطرة. فكلنا يولد على هذه الفطرة، وهذه الفطرة تسهل عليك مهمة البحث عن الحق. هذه الفطرة ترشدك سريعا إلى مكان الحق. والبشر بهذه الفطرة يلجؤون لله سبحانه في أوقات الشدائد وينسون ما يشركون. قال تعالى: وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه فلما نجاكم إلى البر أعرضتم وكان الإنسان كفورا. إذا كنت في البحر وشعرت بالهلاك لن تدعو إلا الله. هذا الدعاء دافعه الفطرة السليمة التي فيك. ولذلك يقول أحد رؤساء أمريكا وهو أيزنهاور، وكان قائد القوات الأمريكية في الحرب العالمية الثانية، وشاهد كيف أن القوات تعود لله في أوقات الخطر، فقال كلمته العجيبة: ليس هناك ملاحدة في الخنادق. في الخندق لن تجد إطلاقا أي ملحد. الملحد هو الشخص الذي ينكر الخالق سبحانه، عافانا الله وإياكم من الكفر. ففي وقت الحرب يختفي الإلحاد تماما، لا يوجد ملاحدة في الخنادق. الكل يعود لفطرته، يسلم لهذه الفطرة، يدعو ربه. فهذا نداء الفطرة الذي يعترف به كل البشر في وقت الشدائد. طيب، ما هي الطرق الأخرى التي نعرف بها الله؟ الطريق الثاني الذي نعرف به الله هو طريق العقل. بالعقل نعرف الله. قال الله عز وجل: أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون. إذن بالعقل هناك احتمالات 3 وليس لها رابع. هناك 3 احتمالات تضعها هذه الآية. الاحتمال الأول أن نكون خلقنا من غير خالق، وهذا مستحيل. أم خلقوا من غير شيء، مستحيل أن نخلق من غير خالق. الاحتمال الثاني وهو أن نكون خلقنا أنفسنا، أم هم الخالقون، وهذا مستحيل. كيف أخلق نفسي قبل أن أخلق؟ هذا محال. إذن بالعقل يبقى الاحتمال الثالث، وهو أنه لا بد لنا من خالق، لا بد من خالق خلقنا، فنحن نعرف الله سبحانه بالعقل. وهناك طريق ثالث نعرف الله سبحانه به غير طريق الفطرة وغير العقل، ألا وهو النظر في مخلوقات الله سبحانه. فنحن نعرف الله سبحانه بالنظر في مخلوقاته، نرى عظمة خلق الله سبحانه. قل انظروا ماذا في السماوات والأرض. فكلما نظرنا إلى خلق الله وتأملناه ازددنا معرفة بالله سبحانه. أما الطريق الرابع والأعظم لمعرفة الله سبحانه فهو أن نعرف الله من خلال أنبيائه ورسله. الرسل أخبروا عن الله، وأخبروا عن ذاته، وأخبروا عن صفاته سبحانه. فمن خلال الرسل عرفنا الله بأسمائه وصفاته، عرفنا كيف نعبد الله،
عرفنا كيف نتقرب إلى الله، عرفنا كيف ننجو يوم الحساب. فالرسل دعوا الناس ليعبدوا الله، دعوا الناس لفطرتهم التي فيهم. قال الله سبحانه: رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل. فإخبار الرسل عن الله سبحانه وتأييد هؤلاء الرسل بالمعجزات لا يبقي لأحد حجة يوم القيامة. فالله سبحانه أعطاك الفطرة التي بداخلك، وأعطاك العقل، وأعطاك النظر في مخلوقاته، وأعطاك الرسل التي ترشدك إلى الحق، فليس لك عند الله حجة يوم القيامة. ربه الذي خلقه وهداه وفطره. ومعرفة الله سبحانه تكون بالفطرة السليمة التي فطر الله الناس عليها، الفطرة التي يعترف بها كل البشر في وقت الشدائد. معرفة الله أيضا تكون بالعقل، فبالعقل نوقن أن لنا خالقا. ومعرفة الله تكون بالنظر في مخلوقات الله وعجيب صنعه. ومعرفة الله سبحانه تكون من خلال أنبيائه ورسله، فمن خلال الرسل نعرف الله بأسمائه وصفاته، نعرف كيف نعبد الله، كيف نتقرب لله سبحانه. أشكركم على حسن الاستماع، جزاكم الله خيرا، ونلتقي إن شاء الله في حلقة جديدة من الإيمان، والسلام عليكم.